السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا بخير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا اخر فورم من لي فورم دو فراز اللي هي لا فراز بيرسونيل اللي كتعني بالعربيه جمله شخصيه، و لا فراز امبيرسونيل اللي هي الجمله الغير شخصيه. من قبل شفنا لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف، شفنا لا فراز اكتيف ولا فراز باسيف، شفنا لا فراز نوتر ولا فراز امفاتيك. وفي هذا الفيديو كيف قلت في الاول انها خاصه بلا فراز بيرسونيل ولا فراز امبيرسونيل. هادشي داخل في لي فورم دو فراز. واحد الاشاره صغيره، يمكننا نقولوا لا فورم بيرسونيل ولا لا فراز بيرسونيل، جوجهم عندهم نفس المعنى، او لا فراز على فورم بيرسونيل. هادشي كله كيعني الجمله الشخصيه. اما لا فورم امبيرسونيل مع لا فراز امبيرسونيل ولا لا فراز على فورم امبيرسونيل حتى هما عندهم نفس المعنى، هي جمله غير شخصيه. يعني الا لقينا لا فراز بيرسونيل ولا لا فورم بيرسونيل راه بحال بحال. خليونا دابا نعرفوا شنو هي لا فراز بيرسونيل، الجمله الشخصيه. Dans la phrase personnelle, le sujet est un pronom personnel. يعني في الجملة الشخصية الفاعل كيكون هو le pronom personnel. يعني je, tu, il, elle, nous, vous, il ou elle. La phrase personnelle est opposée à la phrase impersonnelle. يعني الجملة الشخصية هي العكس ديال الجملة الغير شخصية. هذه حاجة منطقية. شوفوا مثال. exemple nous sommes heureux. nous sommes heureux يعني نحن فرحين. علاش؟ حيت قلنا الجملة الشخصية كتعني الاشخاص، يعني كتعنينا حنا. كيف قلنا le sujet est un pronom personnel. le sujet هنا هو nous sommes heureux. nous sommes heureux يعني هنا عندنا جملة شخصية. ودابا غادي ندوزو لا فراز امبيرسونيل اللي هي جملة غير شخصية. لو سوجي اي لو برونون بيرسونيل il. اول حاجة لو سوجي ديالنا يعني الفاعل في الجملة خصو يكون الضمير الشخصي il. ما خاصوش يكون جو، ما خاصوش يكون تو، ما خاصوش يكون نو ولا فو. ضروري باش نقولوا هاد الجملة راها جملة غير شخصية خاص يكون عندنا il في الاول ضروري. هذا أول شرط. الشرط الثاني est que ce sujet ne représente rien ni personne. et que ce sujet ne représente rien ni personne يعني ما خاصش هاد il هذا اللي عندنا هنا، هاد الضمير الشخصي il ما خاصوش يكون كيمثل لنا شي حاجة شي شيء أو شي واحد. مثال ولا أمثلة exemple avec s يعني أمثلة ماشي مثال واحد. il pleut. il pleut. il pleut ما نقدروش نقولوا je pleut، ما نقدروش نقولوا tu pleut. il pleut هي انها تمطر، ما نقدروش نقولوا انا امطر ولا انت تمطر. هذه باينه. حاجه ثانيه il est interdit de courir. il est interdit de courir ما نقولوش je suis interdit de courir، ما نقولوش tu es interdit de courir، ولكن نقولوا il est interdit de courir. ولكن شنو الفرق ما بين لا فراز الاولى ولا فراز الثانيه؟ هادشي اللي غنشوفوه دابا. distingue deux catégories de verbes que l'on peut retrouver dans une phrase impersonnelle. Il existe deux catégories de verbes que l'on peut retrouver dans une phrase impersonnelle. يعني يمكننا نلقاو جوج ديال الانواع ديال الافعال في واحد الجمله غير شخصيه، يا اما les verbes essentiellement impersonnels ou les verbes accidentellement impersonnels. يعني les verbes essentiellement impersonnels اللي هما يعني في الأصل ديالهم دائما impersonnels، ما عمرهم يكونوا personnels، ديما impersonnels. يعني ces verbes ne peuvent pas être employés à la forme personnelle car ils ne peuvent se conjuguer qu'à la troisième personne de singulier أو la du singulier. مثال il neige ما نقدروش نقولوا je neige يعني انه كيطيح الثلج، انها تثلج يعني ما نقدروش نقولوا انا اثلج ولا شي حاجه.
كنقولوها غير مع il غير مع لا troisième personne du singulier. اما les verbes accidentellement impersonnels, ce sont des verbes qui sont d'habitude utilisés d'une façon classique, c'est-à-dire conjugués à toutes les personnes. مثال: il est peu probable que cela arrive. Il est peu probable que cela arrive، يعني هاد الشيء يمكن يوقع. غادي نشوفو دابا كيفاش دوك لي فيرب لي اكسيدونتيلمون امبيرسونيل كيفاش غيكونوا في لا فورم بيرسونيل وفوقاش غيكونوا كيفاش نديرو نحولوهم عفوا لا فورم امبيرسونيل. دابا تفاهمنا كاين جوج ديال لي فورم، كاين فورم بيرسونيل اللي كنديرو الفيرب مع كاع لي برونوم بيرسونيل، وكاين لي امبيرسونيل فورم امبيرسونيل اللي كتكون غير مع il. وفي هاد الامبيرسونيل كاينين جوج ديال الانواع ديال لي فيرب اللي هما باصلهم دوريجين هكاك ما كيتبدلوش وديما كيكونوا امبيرسونيل. والحاجه الثانيه هي الفيرب accidentellement impersonnel، وهادو هما اللي غادي نشوفوهم كيفاش كيكونوا في الفورم بيرسونيل وكيفاش كنردوهم في لا فورم امبيرسونيل. ودابا غادي نشوفو كيفاش غنديرو نحولو من لا فراز بيرسونيل لا فراز امبيرسونيل. شنو خصنا نديرو؟ Pour former une phrase impersonnelle, on prend le verbe conjugué dans la forme personnelle et on le place en début de phrase précédée de il. Et il est conjugué à la troisième personne du singulier. شنو كنعنيو بهذا الشيء؟ اننا ملي تكون عندنا واحد لا فراز بيرسونيل وبغينا نردوها فراز امبيرسونيل كنجيبو في الاول نحطو il ونحطو موراها الفيرب ونكملو لا فراز. ضروري خاصها تكون كونجوغي لا troisième personne du singulier، يعني الفيرب خاصو يكون كونجوغي مع il وخاصو يحترم لو طون، اذا كان في لو بريزون يكون تاهو لو بريزون الى اخره. مثال: démontre existe. démontre existe. شنو هما الفيرب اللي عندنا هنا؟ عندنا existe اللي هو الفيرب exister. شنو غنديرو كي قلنا؟ اول حاجه غادي نحطو il ونديرو existe، يعني لو فيرب exister في البريزون ديال لا troisième personne du singulier هي existe، وهذه démontre ردوها التالية وصافي فقط. يعني عملية بسيطة بزاف وسهل بزاف باش نبدلو من بيرسونيل امبيرسونيل. قلنا باش نبدلو من بيرسونيل امبيرسونيل غادي نعاود كنديرو اول حاجه هي il وكنحطو موراها الفيرب ونديرو له الكونجوغيزون ديالو اللي كونفونابل مع il ونكملو لا فراز. واحد الملخص صغير ديال داكشي اللي شفنا، قلنا كاينه لا فراز بيرسونيل اللي هي جمله شخصيه وكتكون الجمله بطبيعه الحال اللي كنقدروا نديروا لها لا كونجوغيزون مع لي برونوم بيرسونيل كاملين، يعني نقدروا نديروا جو تو il elle nous vous و il و elle بلوريال. هذه ما فيها حتى شي مشكل. فين كاين اشكال؟ كاينه في لا فراز امبيرسونيل اللي هي الجمله الغير شخصيه. قلنا في الجمله الغير شخصيه هي كتكون غير مع il بوحدها، ما عندناش الحق نديرو جو و تو و نوفو. كتكون il في troisième personne du singulier، يعني ما كاينش حتى elle وما كاينش il pluriel، كاين il فقط ديال la troisième personne du singulier، يعني il فقط. وقلنا ديك il ما خاصهاش تكون كتغومبلاسي quelqu'un، يعني شي واحد او لا تغومبلاسي une chose، يعني ما تغومبلاسي لنا لا حاجه لا حتى شي واحد. قلنا بان لا فراز امبيرسونيل فيها جوج ديال الحاجات، كاين فيرب accidentellement impersonnel وكاين فيرب essentiellement impersonnel. les verbes essentiellement impersonnels ما يمكن لهم يكونوا الا في لا فراز امبيرسونيل، يعني ملي كيكون عندنا واحد الفيرب essentiellement impersonnel impossible باش يكون فراز بيرسونيل، ديما كيكون هي فراز امبيرسونيل. اما les verbes accidentellement impersonnels
هما اللي كيمكننا يكون لا فراز بيرسونيل وكنردوها لا فراز امبيرسونيل. وهي اخر حاجه شفنا في المثال اننا نشوفوا شنو هو الفيرب اللي بغينا نبدلوه وكنحطو قبل منه إل. بطبيعه الحال كنحافظوا على لو طون ديالو. كنتمنى ان الشرح ديالي يكون قدرتوا تفهموه، ونقول لكم دابا نتلاقاو فيديو جديد. مع السلامه.